مرحبا، أنا أحمد عجيل، مسؤول دكاني لخدمات الضيافة. صورة عامة، دكاني راح تهتم بكل ما يخص توفير كافتريات إلكترونية متكاملة وإدامتها بشكل يومي عن طريق صيانتها وإدامة دورية أو صيانة دورية، بالإضافة لتوفير مواد الأولية الخاصة بها. كذلك توفر دكاني كوادر فنية مختصة بحيث تغنيك عن الاهتمام بموضوع توفير الموظفين، فتكون مفيدة بشكل كامل. دكاني تنقسم إلى قسمين رئيسيين اللي هم التشغيل والصيانة، كل واحدة منهم بها خدمات متعددة. نوفر جميع خدمات الدعم الفني والصيانة وقطع الغيار، ضمان حقيقي من سنة إلى 5 سنين قابل للتجديد على أجهزتنا اللي هي أصلا من مناشئ أوروبية، إسبانية وإيطالية.